السلام عليكم خوتي المتابعين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم اختكم سناء من قناة سناء بلوغ. كما كتعرفوا خوتي، كانت عندي قناة ديال يوميات سناء ام ايمن، طارت ليا ما كتبش، ودابا فتحت قناة جديدة سناء بلوغ. نتمنى خوتي هذه القناة هذه تكون خفيفة على قلبكم، ونتمنى خوتي تدعموا خوتكم سناء باللايكات وال partage، partage مع الاهل والاحباب. خوتي غنشارك معاكم اليوميات ديالي البسيطة اللي كنعمل في داري كما هي، من الطبخ والروتينات والفلوكات ولحظات من المرض اللي كنواجهها بالصبر والدعاء. كنتمنى خوتي الفيديوهات ديالي يعجبوكم ويدخلوا عليكم بطاقة زوينة، ونتمنى خوتي تدعموني وتشجعوني نزيد القدام. الله يجعلها في ميزانات حسناتكم يا ربي امين. خوتي اللي عنده شي سؤال يكتب لي في التعاليق وانا غنجاوبكم. ونتمنى خوتي هذا الفيديو هذا القصير تعريفي عليا انا يكون خفيف ظريف على قلبكم، وشكرا.